بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أي تما تمثل تسمى ثاني غادي تسمى قال لا وانا كيا داخل تمور في الغرفة ولا ربي اللي فيها في اللو أكيد نوال إذا كنت ميلوت النوبل وانتشر عيش مطاف وس 4 تلفزيون أغناو الجزائرية يوسقى بالسوالف نون يدوز العادة شكانت يا الدور اللي لادرس اللي ميلنا يعني ونساعدها ونساقين باش نكون شكر الدقس أفل عناية أفل زلزال يترام إنوفايين دايما يتبانن وتوقف السوالف نون بمسقسين لأن حتى برا تمر ويجيني يتوقف بين أغيجل أنفرح الجهة بين أغيجل أنظر بسيدة ربي سبحانه غير بالنية بالإخلاص باش نقدم الزاد لأن أنا لو أفوز لقد اشتسنا باش نفعل اسنفعل العامة الغاشية أتكمل دائما دقدي الزاد إنجي الحرمان غساقي نوبة يجيب وساقينا الشيخ عبد الرحمن بولبيا مرحبا يسي بارك الله فيك. السلام عليكم. الساقين قالت سوالتين زوغ اللي تصوضن يونك باتنا إسقساي مدى مقرر الموسم للحج إنايك يمكن أن تم زواروت هاد حجة ولو سوالة قبل كان الحق سوال أسيس محسن سبحانه ولكن الفايدة وين يسمح سنسن اكثر وين حج ناس بسكين هذه حج قبل ان شاء الله تعالى هناك بعض السنه كان حوايج اللي طعنا الحج اشهم الفائده الحج اشهم يسلم ومزان اذا كنت كيف خمسه يدي فرض نسلم ماذا به لي سن اطلب حوايج باش هذه سعر مليح حتى ما الا يروح عربيه هنا محسوب ابيزيان مانيش كان الصورة كنا البركة نطمع يتوضا القرآن أدي الجن أدي وين يتداوين ربيه حتى تشكال جوغالك نبدا الجوغال سوز من البركة سوز من يتوقف أدي وين يتموت تسكن قرنا وراي في اللحن أدي وين الحج المبرومي الذي ليس له جزاء إلا الجنة. بارك الله فيك. الحج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كيجي في الوقت إن شاء الله داوي الشر يسموه داوي القرن الرباح داوي لهنا إن شاء الله وهذا نشكر وقلاقيا بسقسين وقلاقي يكتولي وكيف فهمنا تشرعيش كل يعني مرة فاش بدا نهضر كان ساقي هذا الوقت من الحج ما يولا فنهنا ما وقلاقياتنا أداتنا نبانا وقال لي حجة وقال لي ثاني النية خاطر الحجة دي أنت بنغي تركنت يعني ديون يفتك جزاء سجزاي الدين الإسلامي النبي صلى الله عليه وسلم اسمي غادي يفهم أركان الإسلام إن الشهادتان إن إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. من البيت الحجة دي إذا الحج العالي الحج الجزل يذكر ربي سبحانه مدن مرة أي شمل الإسلامية من ربي سبحانه. الحجة دي العلماء التوبة أما ديني وين إلا قدر يخدم كرام السيئات إلا قد يتوب ربي سبحانه أمشي يتوب ولا التوبة ألم يوم القيامة ربي كاين بشكل تبنيتين يعني توبنا تكليف لها يوكلنا أبد ولا ربي سبحانه وباش نولي الفضل خاطر في قانون متناول ما إلا يولي السن الفضل الحاجة أزال أجي يخدم ما إلا يستنى أنا أزال التفضل ويسعى الرغبة يدي النية يوكلنا الواحد يخدم أن يزرنا في غير توزان التفضل وتوزان ما لا عندك يبقى تدميج يزرنا ما يحلفون الساعة صار يبقى التفضل يجد يعني دايما نقنظر أزال من حاجة يوكل أزال الساعة ربي أزال الساعة للدنيا يمكن أنظر أزال الساعة الحجاجي أدنوي شنا الأحاديث من يشبه أن يهضر في الحجاجي الحديث الجروي قال النبي صلى الله عليه وسلم الحديث يعني في الإمام البخاري الإمام مسلم من مرة قال من حج هذا البيت وإن يجي حج روحانه من ربي سبحانه فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه كيوم ولدته أمه إنك هنا يروح ندي الزور أخمدي يعني واحد الكعبات أخمدي جبنا سيدنا إبراهيم الخليل ولا جبنا الدينا ولد النيانس وكنا دير
الظال ديال الجامعه ديال مزوارو وبين الجامعه مزوارو إجلنا في القاعه في الدنيا مرة ونادى حنا مزوارو ما يظل والد ربي يعني أسبب ربي الغفران أنا كان مين أنا مكان يظل الندم بصاص من الدونيس فانا أزال مزوار الدونيس أجي نصح ربي كل الذنوب لوك أين يغضب أثيكس ولكن زلزال قرحنا خطأ أن دايز دي الدونيس ولكن ذي الأجر ولاش ونيو علاش نصح ربي الذنوبينيس خطأ من كل إنسان سيء لوك نغلط لاش لا يغلط لنا بصاص من الندم كل بني آدم خطأ كل بنات يغلط الحاجه اللي من العلماء اذا هو اللي بدوني ربي ادير ما دير يعني باش بحال سو كاين يخدم اين يعدل اين يخدم من السيئات باش يولي يبغى غادي يتوب مليح هذا بحال الحج كتبني لا خاطر ربي سبحانه اسمحوا لك الذنوب يخدم السيئات الاخطاء عند يغلط عند يشر عند يفلط عند يظلم ربي سبحانه وتيغفر ودي الحديث اللي الحد دوت السنه قارب اللي فاصل الحج المبرور ليس له الجزاء الى الجنه نزيد والرواد نرد الحج المبرور الحج ديالنا اللي فاصل من يروح لنا ويخدم على الشر ودينا راه والد يعني اوجن ودي تخسر ودينا راه يعني ويرجم على ويلعن على النبي ولا بحاله ويقبحاله النبي صلى الله عليه وسلم هو الحج المبرور هذا الحج المبرور يعني الجزاء بالجنه يركل لي العيد المرة زرنا أجل في اليوم أفاش تجي لقى هذه خماميون أنا الزكاة التيمس نعم الجنة أكيد خاطر واش من يقل من الدنيا تجي أفاش تجي لصاص نتوما يهضر أنا قال في الدنيا ينظر بس صح الذنوب تورا يهضر الحاجة تجي أفلع من ناد زي الآخر أتيشم ربي على الجنة يعني ما يلاقيون يحجج سنية ويسخسرارا ويبد يعني الإخلاص ربي سبحانه يروح كان النية ماشي ديال السنة ماشي يعني يوكل الناس السنين أفوز من ربي سبحانه وكلا التوبة بدا لنا التوبة ولكن ربي تشكل الجنة يعني ما دير ربي يعني يشد وكلا تشكل الجنة ودي الحديث والسنة الحديث والثلاثة عند النبي صلى الله عليه وسلم شو يقال ما من يوم أكثر يعني وش عند ربي سبحانه يعتق الناس من النار يتفد من الزانين كثير يعني ويتخدم من شي قرانين شي فسانين يند أن أشوس عرفة إذا عرفة يديك ذي الحج عرفة ربي إذا ربي سبحانه يلا يلبس من الحجة أسمى بالذنب وزراري مقارب جبل عرفة شو اللبسة يعني العالي مليح يترزل حاجة يعني العاطفيين اسمى ربي سبحانه مدد تونسنا يند الرسول صلى الله عليه وسلم أسمي اللي تكسر بيوك إمدان نطف في فينس مثلا سوى الأجل مثل بالضبط لا تنزل الثلاثة أتنا ربي سبحانه أتلك يديكس سيتيبس ما يناقلك يوجب لك تلسلي أخطف خدمة كيف عشان ولكن نفس النية ربك دي ولي تمولي الرحمة يوكي يديكس فدي ولي وثلاثة ويصرفها يوم نسيتي تقصى كذي تقصى النبي صلى الله عليه وسلم أفيون أيشمين الدين الإسلامي شو سينا الإسلام يهدم ما قبله الدين الإسلامي ما دخشمه ربي كاين يخمم سيئات أثر بالحسنات ولكن من بعد شو دي كمل يسمى أن الحج يهدم ما كان قبله والحج المبرور الحج يعني يدبر في النية في الإخلاص يعني هذه يمكن الناس هذه هود السيئات هود الوقت الحج أما اليوم حد يهود يعني حد يلبس في القاعة ودي قمارة يجلس ولا شيء في غير خطر ربي سبحانه يمحسنا في ذلنا إذا النبي صلى الله عليه وسلم هذه التفكير ما يروح يونا الحج أثنى ربي هذه هدو كاين يخدم يعني تفاكمين أين يخدم السيئات أين يخدم يعني انتقال في القرآن أين يغلط أين يفلط ربي سبحانه أستكسر كلي أسمح أسيعفو ربي الحجاج إذا الحج هو الفايدة إذا تجري إن نويل سينش الفايدة في غير العبد لقد يروح أو خام ربي هو إن شاء الله أسيعفو ربي أجي توبة وإن شاء الله يركل ربي شحرام على إنساناني سلمان يركل هو كنو قبل الفل أضعوا أنهم كان هو كان دوغانا منا أنزلنا في الأسنين إذا ليش حامل بلا سيئات ان شاء الله ربي يتقبل لي كل ان شاء الله ان شاء الله ديالنا ملوك انا اسناد هذا اسد زورهم الذنوب السيئات ان شاء الله سؤال
ولا كان زوارو دوت مثلا نبدا زوارو يسمى سوالف دوت مثلا غادي جاي هنا نجري يسقسي الانسان يبغى يحج ولكن يسعيلوه ولكن ويحترم يزمر يحج شنو يدير لا خاطر يتوالد يسعى الطرافه يقعد في الكراسه كلها يحوجك اكري ديال الطرافه اللي دي بوكنا وتيرا راه كي ينكر ما يجوز مرض واحد حجه ولو تبان بلي زمرت ديال ولكن الطرافه كدير مع الوقت ارض لك دير بركه الطرافه مع الوقت تسير هل يصحاش يتوقف هذا واحد يحوش قبل ثم الطرافه بارك الله فيك وديرتي يشد انا ولي عدان ولكن ولي الفقه يعني كمسلمين باش يقدر يول بحال ترى يعني لا الزمان الحج هذا تنزل تنظر بالحج يا فاش يدير وجه ربي انسان لقي وين يريد يسلم لقد لي يضر على سن البلوغ لقد يعني اما ديال 16 15 17 يعني يزمر يمانيس تنسيتيس المسؤول في توكل له السيد ربي سبحانه انت توكل لك انا بالقال ادي والله توكل له يوكل ادي حوجه وهي ويسن ويسلاسا غادي يسعى العقل التي ديالها بالعكس يعني هي تسلس ربي كليف خاطرني يروح العقل ويروح العقل يوجد ربي يوكل ادي حوجه ويس اربعه كذلك ديك الشيء الشخصيه دي مقال المستطيع زوين زمانا الاستطاعه زوين يسعى يعني تزمر تلقى هاد الشيء اللي صحاني إلا قال لي صحة خاطر ما يحبك ربي في الكفارة إلا قال لي صحة أمين يوكل بالوزار إلا قال لي صحة الحج كيف إلا قال لي صحة يسعى الناس كيف إلا قال يصيروا كذلك الاستطاعة المالية إجريمنت وشو أيروح شو إجريمنت ديك شو كيس إلا قال لي صحة إجريمنت المهم بمتناول إلا قال لي يجري عندي قال لي لاجئ في الأمن ولا في الخوف ولاش يعني ونزل يحتاج في الأسف كاين قال مزول الله يبردان الامان يبردان الامان بارك الله فيك الحاج يسمون ولاد الراحله فاش يركب خاطر مين يزمر ليه بعد ترى ولي الشد جريما خاطر تياوي الراجل تياوي يعني الوسيله هذه المهم ولي الدول جريما الاستطاعه هذه الولي اي شيء تقصي ولي نعلي خاطر الناس يوجد الحاجه ولي غير تبدا تقصد الدنيا مادام خلاص شويه إذا ما زالت الباكيت ديالنا عندي ديال ساعة وصيادي ثلاثة المسلمين في الدخان قام بما يمنع مثلا يتخلص ولاش يعني الإشكال كل شهر يتخلص ويزمر يروح يساعد الناس باش يروح يروح ولاش المشكل ما إلا غادي يروح على حساب يدير النادي ولا يتنيفك هذا هو كنا نمشي قانون يدير ولاد خطية السنين ثم تخلص صباع يديك يدري من يتوالد ودي قانون العلماء ويتسعود السفارة ديال الناس واش يتالف اما بالبنك اما بالعباد يتالف الى قتلوا سكري الى اثروا ذكري ديالي اين يبدو كريم اين يزمر هذه يروح وين يسعى انت خاطر تزمر فيك الساعه ماشي ضرب ديال نعم الناس السلاسل نعم البنك وفي خلصاره ما ثاني العقد المرة مثلا نروح أطلب معليش أقول في الإطار أقول النظام 5 سنين كخدم هكا غادي نفهمو كل سنة معليش هو قال يغادر الاتفاق جالس وقدر اللي يقطع ما إلا نفهمو كل سنة هذه أخر شوية طلعت معليش ما يروح من بعد كيف من بعد خاصك نيس أخير ما إلا نسهل إلا قد أتوفر أتجي في العهد كل أبو إلا قد تكب إلا 4-5 مليون نقص إلا قد نفكر إلا قد نفكر يعني الدنيا زوارا الحجاج يعني يروح سوين نقران سوين يسعى ماشي سوين يسعى المدن نعطي من النظام خاطر به الكفاله والشيء من مدى الاستطاعه والحد المتصل يذهب الشيء لمن استطاع اليه سبيلا يعني فات المتصل من يكون يسعى تزمر عندي دليلنا ان يعني الكتينس اما بصحينس اما بغيرينس لقد يسعى الاستطاعه يعني إذا كانت شوكي تاع الزوجية سيدون مثلا عندك الوقتنا أن سكن الفضائية عن الإحرام أو أنت كانش العمرة لا وصلنا ما حنتكلم التروية لا العرفة نتوش الإحرام هناك لأن الحوايج ولا كانت نخدم سواتية تصغر هذه حاجة مش الحجة ولكن إذا قم بعد يخرج يصدق باش هذه المرايين هنا كان يجوز ما يتوقف الخدمة وليد في حنا كريحة عندي أو